أسعد الله أوقاتكم أحبتي المشاهدين الكرام وحياكم الله. ضيف حلقتنا لهذا اليوم مدرب الرقص الاستعراضي والمسرحي سجاد بهاء المعروف باسم سجاد الياباني. أهلا وسهلا بك أستاذ سجاد. هلا ومرحبا، هلا وعيوني. أهلا بك، عرفني أكثر عن حضرتك. سجاد بهاء من بغداد. نعم. عمري 24، اسم الشهرة سجاد الياباني. اشرح لي أكثر عن تفاصيل الرقص الاستعراضي والمسرحي. من يا ناحية؟ من كل النواحي بما يخص الرقص الاستعراضي والمسرحي. يعني الرقص بصورة عامة. بصورة عامة نعم. هو شيء إيجابي، ما بي شيء عيب ولا بي شيء محلو. طيب تحدث لي أكثر، شلون كانت بداياتك نحو الشهرة أو المجال الفني؟ يعني أنا من طفولتي. نعم. بطفولتي إنه مارست هاي الهواية. زين، شنو ضافت لك الشهرة اليوم كونك سجاد الياباني؟ ضافت لي هواية أمور، حب الناس، كسبت محبة الناس محبة لك. الناس والمعرفة. صارت عندك قاعدة جماهيرية، انعرف سجاد الياباني صح. أكثر. زين، شنو المشاكل اليوم اللي واجهتها خاصة بهذا المجال؟ والله احنا يعني كمجتمع، مجتمعنا العراقي، نعم. انه ما يتقبلون هاي الفكرة، بس هذه الفكرة ما بيها اي شيء يعني سلبي. هو تعريف الرقص هو الشيء الايجابي الذي يعبر عنه الانسان. نعم. يعني انسان من فرحته يرقص، اعراس، مناسبات، عادي يعني. يعني واجهت مشاكل بهذا انا ما واجهت مشاكل. نعم. بس الناس مشاكل ويا نفسهم، هم يتناقضون ويا روحهم. يعني أنت تقصد كونهم انه مجتمع وعادات وتقاليد اي وعيب اكو الرجل. كل انسان اللي ناس تحبه وناس تكرهه. نعم. زين، اكو فد صفة اليوم تميز السجاد الياباني عن بقية الشباب؟ اي. شنو هي الصفة؟ يعني مبتسم، عايف هم الدنيا كلها بس وراه. أنا سمعت العكس. سمعتي؟ عكس سمعتي؟ سمعت انه انت شخص غامض، شخص يعني مغرور. والله لا، بس هي العالم كل من يشوفه بعين طبعه، انه اني لا مو هيك. اني اكو ناس تعرفني شنو، تعرف حقيقتي شنو. سجاد الياباني تحدث لي عن مشكلة قبل فترة صارت فيك، وهي سيارتك الكاديلاك. ايش بيها؟ شنو الموقف اللي صار؟ ايش بيها سيارتك قبل فترة؟ ما بيها شيء، بس راحت. شلون راحت؟ راحت، جبناها وما صارت. يعني عيون الناس خلينا نقول؟ يعني لا، ما نقول عيون الناس، هي العالم تحسد. اذا ركبت بايسكل اللي يمشي يحسدك فعلا. واذا اشتريت دراجه ابو البايسكل يحسدك، واذا اشتريت سياره ابو الاحسن يحسدك، واذا اشتريت عماره ابو المول يحسدك. اكيد وين ما تروح نلقى هذا الشيء. يعني هاي العالم هيك، ما اعرف. زين سجاد، اقرب شخص لك منو؟ اقرب شخص الي يعني من ناحية اسرارك؟ من كل شيء. من كل شيء. اي انسان، بس ما اقدر اذكره. زين اوكي، شو توجه له كلمة؟ احبك. ولد لو بنية؟ يعني احكي لنا الصراحة سجاد. ما يحتاج نقول. لا، المتابعين والمشاهدين مالتك يردون يعرفون كل شيء عن سجاد. بنية. بنية. حلو، ما بيها شيء بالعكس. زين، برأيك اليوم يا سجاد، شنو رأيك بالمحتويات الهابطة؟ ايش تنصح لأصحاب المحتويات الهابطة؟ خليني احكي. احكي لك. يعني هسه احنا العراقيين نعم. اخذوا انه الشهرة والمحتويات، وماكو شيء اسمه محتوى بالعراق. ماكو محتوى هذا؟ ماكو شيء اسمه محتوى. شنو محتوى؟ نعم. اني مو منتج حتى عندي اني بداخله محتوى، ماكو شيء اسمه محتوى. صح. كل اللي تشوفوه انتم هواية، ممارسة شيء، حياتهم اليومية، ماكو شيء اسمه محتوى. صح. وهسه اللي نشوفهم بالسوشيال ميديا، يعني ناس تتفق على مشكلة، على عركة، على فد هدية كبيرة، كلها اتفاقيات وكذب بيناتهم. وهسه يعني راح اقولها ولا حد يزعل من عندي، هسه المشاهير اللي هم يمثلون الشعب العراقي، نعم، ويوصلون فكرة للعوائل العراقية،
دا يجدون باللايفات يجدون دعم وما اعرف ايش. انا حتى الاعلان ما مقتنع به. حلو. يعني واحد يسوي اعلان ما مقتنع، شلون ياخذ فلوسه هو ما عرقان بيهن؟ يعني انا اخذ فلوس انا ما تعبان بيهن وما عرقان بيهن، هاي شلون؟ هذا استغلال. اكيد. اذا انا بدي اسوي اعلان على مطعم، اكل اكله اذوق اكله واسوي الاعلان، ما اخذ منه ماده. واذا دا اسوي اعلان على فد منتج، اخذ المنتج الي استخدمه اشوفه وما اخذ فلوس. يكون عن تجربه تقصد؟ اخذه الي، يعطيني هداني الي واحد. نعم. اسوي له اعلان، اطلب مبلغ ونشر حساب وستوري وعام وهاي، فاني ما مقتنع بهاي. العفو يعني الشيء هذا مو صح. استاذ سجاد، شنو رايك او شنو السبب ميول بعض الشباب الى المحتويات الهابطه؟ والله يعني هذا هو، يعني هو صغير، يعني انت ما شفتي لك فد شاب واعي يعني شكليا، شفتي؟ والله انا الاحظ انه بعض الشباب، حتى الشباب هسه، انه دا يقدمون بعض المحتويات الهابطه. مو شباب ذولا، مو شباب. لا شنو؟ اكو فرق بين الشاب والمراهق. ذولا مراهقين مو شباب. شاف الرقص حلو، شاف العالم، شاف لايكات صاعده، شاف تعليقات، قال يلا اني اسوي، التجئ لهذا الشيء. مو شباب، ماكو شاب. والبرامج التواصل الاجتماعي اغلب اللي يتابعوها يعني اقول عطاله بطاله. شفتي لك مهندس يقلب تيك توك، شفتي لك دكتور، شفتي لك عالم، شفتي لك فد مهنه زينه يعني حاير بهاي الامور؟ لا. بس احنا ما نقول كل عاطلين عن العمل. لا اكو. نعم. هسه اغلب متابعين برنامج التيك توك اطفال، نساء، بنات. صح. قله شباب وقله رجال. صح. واحنا ما نقول كل المحتويات اللي اليوم بالبرامج التيك توك او غير البرامج. لا والله اكو محتويات الله شاهد اني اباوعها، يعني احبهم. اكيد. ذولا اسمهم هم يمكن من كركوك، احمد الشايب، يعني ذولا. نعم. انا باوع لهم دائما، اباع فيديوهاتهم، يعني انا احب اباع. انا ما اتابع احد الله شاهد، نهائيا ما اتابع اي احد. نعم. الا القله. استاذ سجاد، اليوم دخولك العالم الشهرة هو ابتكار او ابتكار وتجديد ام تقليد للمحتويات البقيه؟ اني كنت. نعم. ولا يزال وامام الكاميرا وامامكم، اني من اليوم اقدم اعتزالي رسميا من جميع برامج التواصل الاجتماعي. هاي شنو؟ لان اني ما متفرغ لهذا الشيء حاليا، اني حاير بعملي، واني انحرمت هسه من شيء يعني كان صار كلش حلو بحياتي، انه اني دا اخطب وتأذيت. بس هذا تصريح كلش خطير على متابعينك. أنا من اليوم أقدم اعتزالي رسميا ونهائيا قدامكم وقدام الله. السبب وراء اعتزالك؟ إنه هذا الشيء صار بي أنا، لأن أنا بسبب خطوبتك؟ بسبب خطوبتي، لأن أنا ما كنت يعني المفروض هيك يصير بي نهائيا. والعالم هواية أولت وهواية حكيت. نعم. وهواية ذموني، والعالم ما يعرفوني شنو. إذا وين ما تروح نلقى المذمة عادي. هاي عادي، هاي أنا ما مهتم لحد هسه الله شاهد لأي إنسان. الحكي والمحكي ما يهمني. أنا هال سجاد وما متغير، وبعدني سجاد وراح أموت سجاد. إن شاء الله. أكيد نروح فاصل وراجعين مع السجاد الياباني. عدنا لكم أحبتي المشاهدين الكرام بعد الفاصل القصير مع ضيف حلقتنا لهذا اليوم سجاد الياباني. شنو الشيء المميز بعملك أستاذ سجاد وأداء الفني؟ والله العظيم أنا كنت قبل. نعم. يعني إذا أنزل على مسرح ما أخلي الحلوق ما تضحك، ما أخلي وجه ما يبتسم، الله شاهد. يعني راسم الابتسامة على الدنيا كلها. نعم. زين،
هل تعتقد انه انت وصلت لعالم الشهرة؟ قلت اني كنت وطفيت. نعم. بس بنسبة 80%. يعني أنا بعدني عايش بهذا المجال. نعم. بس أنا اعتزلت نهائيا بعد. بس خلص. اكيد صدمة كلش كبيرة لمتابعينك بعد اعتزالك. بعد اي عادي ابقى وياهم اني وانزل لهم نعم. فيديوهات شكلية الي انه بعد رقص ماكو. زين، تكلم لي عن اعدائك بهذا المجال وبدون ذكر اي اسم. حيل هواية والله، كلش هواية. كلش هواية. زين، شنو اذوك؟ كلش هواية. مو اذوني، هم يناقضون روحهم بروحهم، هم يأذون نفسهم اللي وياهم يأذيهم، صايرة دوامة بيناتهم. شلون نقطة مال كهرباء حار وباردية رايحة جاي بيناتهم، واحد ياكل بالثاني، كلهم تحارب على الاول، وللاخير ما يصير بيهم واحد اول نهائيا. الشهرة ما تصير للعنده. نعم. تصير للما عنده، لان اللي عنده ابتعد عن هواية امور، الما عنده فطير فكاهي يجوز يبدع فد شيء. نعم. ويصير. بس اللي عنده ويطب مجال الشهرة وعالم السوشيال ميديا ما يصير نهائيا، ايش ما يدفع. ولذلك صاروا اكو داعمين بالتيك توك، هو كان يريد يطش وما قدر، راد يفرض حضوره ومعرفته للناس. حلو. قام يدعم، ينطي فلوس حتى يذكرون اسمه، حتى عود ينعرف. مثلا هيك مثلا على سبيل المثال. نعم. مثلا ابو اسد، ابو نمر، ابو ما اعرف ايش، داعمين. هو كان يريد يصير مشهور، وانما هو عنده فلوس، حب المشهور او ما حبه على مود ينشره او يذكر اسمه او يميزه عند البقيه. نعم. قام يدعم، ينطي، يضخ فلوس. حلو. زين، هم تحاربت من قبل فد شخص مقرب اليك؟ لا. صديق؟ لا، لان اني والدي الله يرحمه صديقي. يعني احنا ابونا صديقنا، واخوتي ماخذين نمط ابويا، يعني اخوتي كبار ومعروفين حلو. عندنا فقرة الأسئلة من قبل المتابعين. اي. وراح ناخذ أول سؤال اللي هو من قبل نور علي، كاتبة سؤال السجاد: أنت بكل شيء واضح، بس ليش ما مبين للناس إنه أنت مرتبط أو تحب؟ أنا واضح، هي قالت أنا واضح. لا، قالت أنت مو واضح، بكل شيء واضح بس إلا بشغلة واحدة. بكل شيء واضح، أنا بكل شيء واضح. نعم. إلا بعلاقة مرتبط أو أحب. نعم. لا. ما مرتبط؟ أنا ما مرتبط وما أحب. يجوز هذا التصريح؟ أحب. نعم. أهلي. ماكو واحد ما يحب أهله. لا، أنا أحب أهلي، يعني شلون أنا حبي أهلي، يعني أحب أهلي. أنا ما أحب حاليا، ما أحب سابقا، ما أحب، ما مرتبط بحياتي. يجوز هذا التصريح حتى أنه ما تخسر قاعدة جماهيرية خاصة من البنات. ماكو أي فكرة لهذا الموضوع؟ تمام. ناخذ السؤال الثاني اللي هو: شنو يعني لك علي شعلان؟ الله، القلب مالي، اخوي وابن عمي وحبيبي، وان شاء الله رفعت راسي، واخوي الصغير هو ان شاء الله حبيبي، هذا ما ينوصف، ابو الوقفات الحلوه، علاوي مكلف، سيف المجرب. حلو. ما يتعوض علاوي. بس بعض المتابعين قالوا لي انه سجاد الياباني شخص غامض، وشخص شايف نفسه بين قوسين. غامض شايف نفسه؟ نعم. ما أنا قلتها بالأسئلة اللي سبقت، إنه كل من يرى الناس بعين طبعه. صح. الإنسان يشوفني، إذا هو مرح يشوفني أنا مرح، إذا يشوف نفسه فقر يشوفني أنا فقر، إذا يشوف مثلا نفسه خبيث عباله إنه أنا خبيث، بس أنا مو هيك.
انت ابد يعني انا المقابل. قفو ابيض. نعم. وكل الناس تعرف المقربين. نعم. هيك. زين، شنو السبب كثرة سفرك إلى دولة الإمارات؟ شغل. ليش ابتسمت؟ لا يجوز مو شغل. والله شغل، انا يعني شغل، ومو يعني ما صار لي هوايه اني، بس يعني اني يعني نقول من 2021 نعم. لليوم اني ما قاعد بالبيت. دائما تسافر. اي باستمرار شغل، غرض الشغل لا اكثر، لان هي دبي ما بيها شيء، هي يعني عدد نسمه الامارات العربيه 9 مليون نسمه. نعم. مليون نسمه اماراتي، وال8 مليون باكستان، هند، افارقه، طاجستان، الدول اللاتينيه، العبيد ذولا، يعني فما عندي شيء هناك، بس اروح شغل، بس هي حلوه. السجاد الياباني يقال انه انت متحرش ببنت. تحرش ببنت ابد. انا ما يوم صريح. عجبت بفد بنيه، شورت لها فد كلمه، فد رحت فد لا. انه رحت يعني حكيت لها انه انا معجب اني. لا بس اني يعني قبل فتره نعم. ما تحرشت ببنيه، تحرشت بام بنيه على مود انه زواج لا اكثر. زين، اني اسمع انه تتحرش بالبنيه، ليش تتحرش بام البنيه؟ اني ما متحرش بالبنيه نهائيا. اوكي. تحرشت بام البنيه على مود انه احصل فد عنوانهم او شيء، لان بنتها عجبتني، بس انا ما اتحرش بنات نهائيا، ولا يعني مسويها بحياتي. احبتي المشاهدين، فاصل وراجع لكم. رجعنا وياكم ويا ضيف حلقتنا لهذا اليوم سجاد الياباني. سجاد الياباني، شنو السبب وراء تسميتك بسجاد الياباني؟ ابوي الله يرحمه. نعم. يعني كنت صغير اني، شي مدبدب وشعري طويله، فيقولوا له هذا منين جايبه؟ يقول لهم جايبه من اليابان، ومشيت عليه سجاد الياباني. يعني كانت ملامحك تدل شلون اليابانيين؟ اي يابانيين. حلو. زين، شنو علاقتك ببيت الحج اسماعيل ابو درع؟ هذه معلومه كلش خطيره جتنا عنك. هذا حبيبي والاب الروحي، ابو حيدور الغالي، حجينا العلم يحفظه ويطول بعمره وينصره على اعدائه بحق محمد وال محمد. اللهم امين. هذا له فضل كلش كبير على امه محمد. يعني هو هسه حاليا له فضل وانت ذكرته. لان حبيبي، يعني انا متولع بيه بطفولتي. من انت صغير؟ من انا وصغير انا متولع بيه واحبه. حلو. وصلتني معلومة عن سجاد ما يستمع للأغاني، فقط للمعزوفات، شنو السبب وراء هذا الموضوع؟ يعني انه الاغاني هسه بهالوقت مو كلش حلوه، وما لها داعي واحد يستمع لها، بانما المعزوفه تخصني ارقص بيها، اتونس بيها، بس انا ما عندي مطربين مفضلين واحبهم. بس اكو اعمال كلش حلوة للفنانين، ليش ما تستمع لهم؟ يعني انا استمع. نعم. شيرين عبد الوهاب. نعم. رحمة رياض. واستمع لاخويا وحبيبي حسام الماجد، حبيب القلب، تحيتنا لك حبيبي. زين، شنو موضوع المرأة اللي صادفتها بالمول؟ يا مرأة. المرأة اللي صادفتها بالمول، اكو فد موقف صار بينك وبين مرة بالمول؟ معلومات كلش جريئة اجتنا عنك يا سجاد. يعني شلون هسه؟ لازم تحكي لي اياها. يصير نعوبه؟ لا ما يصير، لان متابعينك قالوا لي سألي عن هذا الموقف. ربما يجوز شخص شافك بالمول وانه انت صادفت هذه المرة، احكيها وكن صريح. والله انا بالمول. نعم. ودا اطلع ايام اللي كانت دا تنتهي ازمه كورونا. نعم. فانا وطالع
من المول لحقتني مرة وياها بناتها. حلو. سجاد وقفت، تفضلي خاله. كانت تقول لي الله عليك خل اعضك. يعني انا ما صدقت. هاي شنو؟ اي قلت لها شلون يعني؟ قالت بس اعضك. قلت لها يعني شلون تعضيني؟ قالت هيك ارد اعض خدودك. زين شنو السبب؟ يعني شنو انعجبت مثلا نقول بخدودك؟ ما اعرف بعد، انتي سالتيني وانا جاوبت بس هذا. سجاد الياباني، طبعا وصلنا لنهاية الحلقة، شنو حاب تقدم آخر كلمة لمتابعينك؟ انتم ما قصرتوا وياي ووصلتوني لفد مكان معين، وشكرا لكم، والله يحفظكم ويسعدكم ويعطيكم الصحة والعافية. بس أتمنى من المتابعين الأغلب مو كلهم إنه لا يسيئون الظن ببعض البشر ولا ينقلون حكي من إلى، لأن هذا الشيء ما يليق بكم، وأحبكم. شكرا لك سجاد على تلبيتك لهذه الدعوة. عيوني. وصلنا إلى ختام حلقتنا لهذا اليوم، تقبلوا تحياتي، كنت معكم في الإعداد والتقديم هاجر سنان، إلى اللقاء.